وانا ما فخباريش، ما كنتش كتصيفط لي ال live كتقول لهم انت انا غنحل، ها ما كنتش كتصيفطوا لي، ما صيفطتوليش. انت قول امينه صيفطيه في ال live باش نعرفك ما كضربش فيا في ال live، قول لها امينه صيفطي لامي نعيمه باش نعرفك صادق ونعرفك راجل ونعرفك ما قدرتيش بيا. الناس حيت انا عارفه وما قلت لهمش علاش، كنبقى كنقول يا ربي وعلاش هاد الباطل كيتحط عليا، علاش ما عارفاش اخوتي. امينه السين اللي كان في الدار سعيد كانوا معنا 2000 وزائد، راه الشي باش تطلع معاك 1000 و2000 راك انت بطل، راه 1000 و2000 ما كتطلعش مع من طرف، كطلع مع الناس اللي كيكونوا عندهم كلمة قيمتهم مسموعة كلامهم مسموع. 2000 كان طالعه وزائد وانا كنبكي، واخا بكيت ما بقيت في قلب واحد، واخا بكيت بقى فيا الشك، واخا بكيت بقيت غداره، واخا بكيت وعنقت سعيد وقلت له انت ولدي. هادشي اللي اليوتيوب المغربي كله تيضرب فيا، كاين اللي كيضرب فيا، كاين اللي ما تيقولش الله اعلم، كاين اللي تيعطيني ويواطيني، كاين اللي تيقول لي الدايرة الفاعلة. انا اش غنقول لكم اخوتي، انا اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، والناس شكوا فيا وقالوا لي انت كتهضري مع ولادك سرقه، كتهضري وناكره في القناة ديالك. انا قالوا لي الناس، قالوا لي كتهضري مع الناس، كتهضري مع ولادك وانت ناكره على اليوتيوب المغربي. انا كنامن بالله سبحانه، انا كنامن بالله سبحانه، وكذا من تعاليق وكذا من اضويات وصلوني، دوك الاضويات كيتسربوا من قناة لقناه بلا انا متصالحه مع ولادي وتنكذب على اليوتيوب المغربي. سمعونا خوتي، انا متصالحه مع ولادي وكنكتب على اليوتيوب، كنكذب على اليوتيوب المغربي. انا لا كنت خداعة غنطرق لاي مسمار هاد النهار، اي مسمار غنطرق له. انا لا كنت انا بنتي ما كيطلعليش، هاكي صوريني، الله يصيفط لها الخير، الله يكبر بيها، الله يعطيك الخير اختي عايشه، الله يكبر بيك. ولات شكون؟ ال live اللي دار سعيد ولد الغربة نهار اللي نزل من ال bateau ما عند موسى قيمة، ما عند موسى قيمة تنفصل، ووصلتي لبلادك وراه خصك live غير الاداب. شوف سعيد، وصلتي لبلادك غتشكرنا، حيد بعدا داك ال live ما خصوش يكون فيه الادريسي، ما خصوش يكون فيه الحلوف والصداعات. هذاك ال live ديال كي دوزتي نهاراتك انت قوت لي منهم على المعاطيه، بديتي بعادل، عادل ماشي هو اللي جاي عندي، وانا ما كداباش كانوا تيكتبوا لك دعاه. انت قوت لي حقدتي عليا، قلتي تفرجتي فيا في ال bateau، حقدتي عليا، ما تحقدش عليا سعيد. انت عارفني عندي حروبات نطلع عادي، وباقا غنمشي نعزي مو بواها ما مشيتلاش، ودابا ضد غنمشي امو ماتلها بواها وما عزيتهاش، ودابا في ال contraire غنعزيها. وداك محمد الشيباني اللي كيبان مع عادل غنصورو معايا، وخديجة فرنسا قالوا لي وليتي تنتي مع الحكاكه، انا بغيت نبدا الحكاكه غنولي مع فرنسا. انا راه وحده دخلت عندي بنت كلبه هاد النهار في ال audio، قالت لي غتخسري سمعتك غتولي حكاكه، قلت انا بغيت نضحك، انت مالكي مضيعة راسك. انت عارفني خديجة فرنسا ما كنتش كنصور معاها، هي في الباب، هي دربها حدايا، عارفني عادل ما كنصورش معاه ودعاني. وشنو دا مني؟ شنو دا مني؟ الدعوة ديالو مشات لصالة الزبل ولا شي حاجة، ولاني كيحطوا لي الكذوب وكرهوني، تكرهت عند الناس حيت انا عارفه وما قلت لهمش علاش. كنبقى كنقول يا ربي وعلاش هاد الباطل كيتحط عليا، علاش ما عارفاش اخوتي. الا عارفه شي حاجة المغاربة وكذب عليكم. ربي الحبيب ما يرحمني. قال لي غندخل المغرب، قلت له مرحبا بك. قال لي غنمشي لداري الرباط، قلت له فوق ما ارتاحيت وليدي بغيتي تجي عندي ومرحبا بك. ماشي غير دريس مصطفى الغير اللي دخل وبغى ورضا بيا كله مرحبا بك. لايكات اخوتي اللايكات. هذه 4 ايام وانا مريضه اخوتي، هذه 4 ايام وانا كنموت كنلوح فيديوهات، ربي اللي عالم بيا. الله معايا، الا ما شربتش كل ساعة تزهقني الروح. الله يحفظكم اخوتي كاملين. اخوتي ما تنساوناش ال like فضلا وليس امرا. الله يسلمك. ما تنساوناش ال like اخوتي. اخوتي اللايكات عافاكم. هاجمن عليا بزاف ديال الناس اللي هاجمن عليا، كتقولوا لي يا اللي بغيتي تسقدي ولد الغربة يمشي بحاله. كيضربوا فيا الناس وكيقولوا لي، كاين اللي كيضرب، كاين اللي كيصيفط audio للصديق، كاين اللي كيصيفط للصديقه، كاين اللي كيعبر في دماغو غير بوحدو. واحد النهار كان ولد الغربة باقي في دارو، ودارت امينه live عنده في دارو، وبحال شكوا فيا انا عندي شي حاجة تحت راسي، شكوا فيا انا بحال شكوا فيا، ما بغاوش يفضحوني ولا يمكنني واحد الساعة زقبولي. قلت لهم ياك لاباس. المهم انا في ال live، انا في ال live العزيزة، انا في ال live. الله يخليك راكي كتقيسي داك التليفون. طردت بالبكا كنبكي، وجا عندي زهير نسيبي لا غادي، قال لي علاش خرجتي انت تبكي؟ قلت له راني بكيت زهير على سعيد ما صحيتش بيه، وبكيت اللي انا دايرني كنهضر مع ولادي وانا كنضحك على المغاربة. قال لي خالتي هادشي ما كاينش. وداك البكا اللي بكيت في داك ال live. خالتي زادتك super chat خالتي عائشة. الله يكبر بك عائشة، الله يكبر في الخيال كيداروا ليا. بقيت كنبكي في داك ال live، واللي شاف داك ال live يكتبها لي، اللي شاف داك ال live يكتب لي داك البكا اللي بكيت في قناة امينه، وكانت معنا 2000 الناس. بكيت من قلبي، وشرفه كانت تما وعطيتها العهد هكا شرفه، ماشي في التصوير، بدون تصوير. زهره سكتات، عطيت لشرفه العهد، قلت لها اشرفه انا كليت طعامك وكليت خبزك وانتي مريضه طيبتي وكليت ماكلتك، الا هضرت كشرفه او انا كنت كنهضر مع ولادي بالسرقة عليكم، بغيت السرطان يحتت لي الكبده، وتاقت بيا، تاقت بيا وقدرتني وناضت كتبكي وعنقتني وقالت لي انت صادقة نعيمه وما نشكوش فيك، حنا عارفين هادشي ما كاينش. داك ال live كافيني باش نبكي انا 2000 الناس طالعه. شنو كيقولوا لي الناس؟ كيقولوا لك هذوك راه ولادك اولي ما سقط حتى واحد. سمعوني، بكيت في داك ال live، داك البكا كافيني. انا ماشي جفاف، ماشي جفاف، انا اللي بكيت قدام دريس، قدام طاهر، قدام محمد، قدام طيب، قدام حميده، بكيت. الناس اللي كتدخلوا عند ولد الغربة وكتقولوا له النهاية ديالك تسالات، دوك الناس اللي كيكتبوا عند ولد الغربة هاد الكتابة هادي، الا فيكم النفس ما تدوروش قالتي. عائشة غادي تصيفطك super chat. الله يصيفطك الخير عائشة فريد. راكي صوري لي انا ما كنشوفش، كيطلعليش. شكرا عائشة فريد. الناس اللي كيدخلوا عند ولد الغربة وتيكتبوا له انت النهاية ديالك تسالات، تنقول لكم يا ولاد الكلبة، الا فيكم النفسية اللي كتكتبوا دوك التعاليق في ديك القناة، ما تجيوش عندي، ما تدوروش بيا. انا باغية تبقاو معايا غير 600، ما نقدرش. المهم تشك فيا بالله انا كنهضر مع ولادي سرقه. دارت لا امينه ال live، وضحت في داك ال live، بكيت زعما فاش نبكي انا على الانسان في ال live وما نبقاش فيه راه عيب. وما نتعبرش. ما سخيتش انا، ما غدراش المغاربه، انا عمرني ما غدرت شي واحد، ما عمرني عندي النية نغدر شي واحد. اللي غدرته الله يغدرني. باغي نشوف اسامة يعنقني ما نشوفوش.